يعطيكم العافية. اليوم عندنا طريقة تحديث ريسيفر Spyder V50 Max. أول خطوة منيو نختار update، نختار online update، نكبس تشغيل، نضغط OK. نعطيه نعم. طريقة سريعة وحديثة بتحدث الريسيفر كامل. هاي هيك كسبنا تحديث الريسيفر. يعطيكم العافية.